السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في شرح جديد من شروحات بوبتك في الدرس الرابع من دورة بلوغار. اليوم سأقوم بشرح سريع جدا، وهو إضافة الصفحات المهمة على رأس المدونة. سنقوم بالدخول إلى إعدادات المدونة، ثم نقوم بالدخول إلى ميزون باج، ثم نقوم باختيار الصفحات. من هنا نقوم بالضغط على هذا المثال. وقبل أعزائي سنقوم بالدخول إلى باج، ثم نقوم بالضغط على نوفيل باج. سوف أضع لكم في صندوق الوصف روابط تحميل كل شيء. سوف أقوم بنسخه من مدونتي الأصلية. من نحن مثلا؟ سنقوم بنسخ فقط لتسهيل عليكم، وهذه مدونة مفعلة مع الأدسنس. دونك مدونة صحيحة، وكل ما كتب فهو صحيح. كل ما ينبغي فعله هو تغيير بعض المعلومات. مثلا نقوم بتغيير البريد الإلكتروني. مثلا سنقوم بنسخ البريد، كوبي، ثم نقوم بالضغط هنا، ثم نقوم بإضافته. وهنا نقوم باختيار الحجم، ثم نقوم باختيار اللون. كما نلاحظ فقط قولة قمت بنسخها من موقعي الأول، ثم نقوم بالضغط على enregistrer، ثم publier، confirmer. كما نلاحظ تم إضافة من نحن. نقوم بتحديثه، ثم نقوم بالضغط نوفيل باج من جديد. وكذلك سأقوم بنفس الشيء، كوبي كولي، ليتصل بنا لتسهيل العملية. سأقوم بنسخ ووضع روابط كل شيء في صندوق الوصف كما قلت لتسهيل العملية عليكم أعزائي المشاهدين. نفس الشيء سأقوم بنفس تغيير فقط الجيميل، ثم أقوم بنسخه هنا. نقوم بنفس الشيء، تغيير الحجم، ثم نقوم بتغيير اللون كما نلاحظ، ثم نقوم بالضغط enregistrer، ثم publier، ثم نقوم بالضغط من جديد nouvelle page. ثم أهم شيء وهو سياسة الخصوصية، أهم عنصر في الصفحات أعزائي المشاهدين. سنقوم بنسخ كذلك. سوف أضع لكم في صندوق الوصف روابط تحميل سياسة الخصوصية. نقوم بنسخها على هذا الشكل، ثم نقوم بنسخها هنا. سوف أقوم بتغيير فقط اسم بوبتيك، لأنه اسم قناتي اسم موقعي الأول، وسأقوم بتغييره بدي سي اي تي. كما نلاحظ سأقوم بنسخه، ثم كنترول ار.
كما نلاحظ سنقوم بتغيير بوب تايك في جميع الموضوع بدي سي اي تي. سأقوم بتوقيف التسجيل. عندما قمنا بالتعديل عليها نقوم بالضغط على enregistrer ثم publier. كما نلاحظ وجود 3 صفحات. ثم نقوم بالرجوع إلى ميزون باج، ثم نقوم باختيار الصفحات ثم تعديل، ثم نقوم بالضغط علامة على الصفحات التي قمنا بإضافتها على هذا الشكل. هنا نقوم باختيار مثلا من نريد أن تكون في الواجهة الأولى. مثلا سأقوم بتغيير من نحن ثم اتصل بنا. كما نلاحظ تغيير الأماكن، سوف أترك الرئيسية ثم سياسات الخصوصية ثم منح ثم اتصل بنا، ثم أقوم بالضغط على enregistrer، ثم نعود إلى رابط الموقع. كما نلاحظ هنا توجد فقط الرئيسية. سنقوم بالضغط على التحديث. كما نلاحظ تم إضافة الرئيسية ثم سياسات الخصوصية ثم منح ثم اتصل بنا. سنقوم بالدخول إلى سياسات الخصوصية. كما نلاحظ هذا هو الموضوع الذي قمنا بكتابته أو نسخه من الموقع الأول. كما نلاحظ تم نسخه عن هذا الشكل، وكذلك منحا وأيضا اتصل بنا. منحا كما نلاحظ تقول ثم البريد الإلكتروني وأيضا يتصل بنا. كما نلاحظ وأيضا البريد الإلكتروني تم إضافته بنجاح. ثم سوف نمر إلى شرح تغيير الإعلان، أو سنترك الإعلان إلى درس ما قبل الأخير. سنقوم بتغيير هذه الأيقونات التواصل الاجتماعي، وكذلك من رأس المدونة سنقوم باختيار رأس الصفحة. نقوم بالضغط على دي سي رأس الصفحة، هي دي العلامة المتواجدة هنا. كما نلاحظ سنقوم بتغيير أعزائي